في زمن بعيد قوي كان في بنت اسمها توتة. توتة دي بتحب جدها جدا، وكانت في كل ليلة بتحب تقعد جنبه في البلكونة القديمة على طول، اللي ريحتها ياسمين وفل، والهوا يعدي عليها كأنها بيحكي لها حكايات من الدنيا كلها. جدها كان ليه صوت دافي، وصوته لما يحكي كان بيخلي النجوم تنور أكتر، وكأن كل نجمة بتسمع مع توتة. وفي ليلة من الليالي توتة قالت الكلمة اللي بتفتح بوابة الحكايات: احكي لي يا جدو. ابتسم جدها وشاف اللحاف اللي على ركبته، وشد اللحاف اللي على ركبته، وبص للسما اللي مليانة نجوم، وقال بصوت هادي: طب اسمعي يا توتة، النهاردة هقولك حكاية نجم، مش أي نجم، لأ، ده نجم كان ليه سر كبير. ومن هنا بقى بدأت الحكاية وبدأ السحر. في السما العالية كان في نجم صغير أصغر من باقي النجوم، اسمه لمعة. كان شكله جميل بيلمع أكتر من أصحابه، وكان كل النجوم كان بتحبه. بس كان في حاجة غريبة: لمعة كان دايما واقف لوحده وبيسأل أسئلة كتير. هو ليه البشر ساعات بيتخانقوا؟ ليه في ناس بتجرح بعض؟ ليه في قلوب بتطفي وقلوب بتنور؟ النجوم قالت له: يا لمعة، الدنيا تحت فيها حاجات كتير، واحنا نورنا بس بينور لهم الطريق، لكن اللي جوه قلوبهم هم اللي مسؤولين عنه. لكن كلامهم ما كانش كفاية. لمعة كانت طبيعته فضولية، قلبه صغير بس واسع زي السما، وكان عايز يفهم ويشوف ويجرب. وفي يوم قرر ينزل الأرض. النجوم كلها اتجمعت حواليه: هتنزل لوحدك؟ ده انت صغير، الأرض مش زي السما. بس لمعة كان مصر، قال لهم: عايز أشوف البشر، عايز أعرف ليه نورهم ساعات بيطفي وساعات بينور الدنيا كلها. بس لمعة يلمع جامد وجسمه نور، ولحد ما بقى شبه شهاب بينط من السما، وفجأة نزل من فوق. ولما قرب من الأرض نوره خف وبقى زي ولد صغير، شعره فيه خصل بتلمع وعينه فيها ضوء النجوم. ومن هنا بدأت رحلته. أول ما وصل الأرض لقى نفسه في مدينة مليانة ناس، لكن الغريب إن رغم إن الشوارع منورة بالمصابيح، المدينة كلها حسها كان مطفي. الناس ماشية بسرعة، وشهم مكشر، وكل واحد ماسك موبايله، مفيش حد بيبص للتاني ولا في حد مبتسم. قال لمعة لنفسه: ازاي مدينة منورة كده وقلوب الناس مطفية؟ مشى شوية شاف اتنين بيتخانقوا على ركنة عربية. شاف أم بتزعق لابنها من غير ما تسمع هو زعلان من ايه ولا هي زعلانة ليه. شاف راجل كبير وقع ومحدش ساعده. شاف أطفال بيلعبوا بس مفيش ضحكة طالعة منهم. لمعة حس إنه نوره بيقل، مش لأنه بيتعب، لكن لأن الحزن اللي حواليه كبير. بس فجأة سمع صوت بكاء، الصوت ده غير كل حاجة. راح لمعة ناحية الصوت ولقى بنت صغيرة قاعدة على سلم بيت قديم، ماسكة وردة دبلانة وبتبكي. قرب منها وقال لها بلطف: مالك؟ البنت مسحت دموعها وقالت: صاحبتي زعلت مني وما بقتش عايزة تكلمني، هي فاهمة اني اذيتها بس انا ما كنتش اقصد. سألها: طب قلت لها؟ هزت راسها قالت له: لا، هي مش عايزة تسمعني. لمعة مسك الوردة من ايديها، وبمجرد ما لمسها الوردة رجعت تنور زي مصباح صغير. البنت اتخضت: ايه ده؟ قال لها بابتسامة: النور بيرجع لما القلوب بتتسامح. سألته: اروح لها؟ قال لها: روحي وافتحي قلبك قبل ما تفتحي بقك. جريت البنت، ولما باب البيت اللي جنبها اتفتح صاحبتها خرجت، وكانوا لسه عايزين يتخانقوا، لكن البنت رفعت الوردة المنورة وقالت له. جريت البنت، ولما باب البيت اللي فتح اللي جنبها صاحبتها خرجت، وكانوا لسه عايزين يتخانقوا، لكن البنت رفعت الوردة المنورة وقالت لها: أنا أسفة، لو كنت ضايقتك سامحيني. صاحبتها بصت للوردة وبعدين حضنتها، وفجأة نور طالع من الاتنين وروح للسما. لمعة مشى وهو فرحان، بس دي كانت أول مشكلة،
والبشر لسه عندهم مشاكل كتيرة. مشى لمعة في شارع جانبي ولقى رجل عجوز قاعد على كرسي مكسور جنبه باب بيته، وشه حزين. قال لمعة: مالك يا عم؟ الراجل قال له بصوت مكسور: كنت منضف السلم والكرسي اتكسر والناس ماشية ولا حد وقف يساعد. لمعة حط ايده على الكرسي وفجأة الخشب لمع، الكرسي اتصلح وبقى اقوى من الاول. الراجل اتفاجئ: انت ازاي عملت كده؟ قال له: لمعة مش مهم انا عملت ايه، المهم انك مش لوحدك. الراجل مسح دموعه وقال: يا ريت يا ابني الناس تحس ببعض زي ما انت حسيت بيا. لمعة مشى بس جواه حاجة بدأت تبرد، الرحلة دي بتستهلك نوره ومش هيعرف يكمل لو لوحده. خرج من الشارع ده وراح ساحة كبيرة فيها مدارس، ولقى ولد قاعد على الرصيف ماسك كشكوله ومرمي جنبه وهو بيعيط. سأله: لمعة مالك؟ قال له الولد: أنا غبي مش عارف أحل أي حاجة لوحدي. قال له: لمعة مين اللي قالك كده؟ الولد قال له: المعلم وأصحابي وحتى أخويا. قال له: لمعة طب اسمع، أنا نجم والنجوم بتنور السما كلها قبل ما تطفي من النور، بنغلط وبنضعف وبنتعلم. الولد بصله: حتى النجوم بتغلط؟ قال له: لمعة طبعا بس عمرها ما بتستسلم. وبعد كده لمعة مسك الكشكول بتاعه، ولما لمسه النور انتشر جواه، والولد حس ان مخه بيستوعب اكتر والخوف راح. وبعدين الولد قال: انا فهمت، انا مش غبي، انا بس كنت خايف. لمعة ضحك وقال: الخوف بيطفي نورك بس الشجاعة بتولعه تاني. بعد ساعات من مساعدة الناس نور لمعة ابتدى يقل، رجله بقت تقيلة وعينه بقت بتلمع خفيف. قال لنفسه: أنا لازم أرجع السما قبل ما نوري يخلص. لكن وهو ماشي شاف حاجة غيرت خطته، حد بيزعق وحد بيصرخ والأسامي بتنده والقلب بيتوجع. شاف أمه ماسكة ابنها وبيتخانقوا قدام البيت: انت فاشل، أصلا انتي مش بتحبيني، اسكت سيبيني. لمعة حس ان دي اصعب لحظة، لحظة الخلاف بين ام وابنها، القلبين بينجرحوا. راح لهم وقال لهم بهدوء: ممكن اقول كلمة؟ الاتنين اتخضوا من الولد اللي نوره غريب بس بسهم سكتوا. قال لهم الكلمات سكاكين بس ممكن تبقى مفاتيح. الام قلبها موجوع والابن قلبه متلخبط. بص للام وقال لها: ابنك مش فاشل، هو مش محتاج يسمع كلمة طيبة. وصل للابن وقال له: امك مش ضدك، هي بس خايفة عليك. مسك ايده ومسك ايدها ولمس ايد الابن، وفجأة نور دافي رابط الاتنين، نور اسمه الرحمة. الام حضنت ابنها والولد بكى، ولمعة حس ان قلبه اتدفى لكن نوره قل اكتر. لمعة كان بيمشي ببطء حيران، على تعبان، على حاسس ان كل خطوة هو اخر خطوة. وفي لحظة وقع على الارض، نوره بقى نقطة ضعيفة. قال لنفسه بصوت ضعيف: يمكن الارض مش مكاني، انا نور ضعيف. بس فجأة سمع صوت مألوف، صوت صغير دافي حنين: انت كويس؟ كانت البنت بتاعة الوردة ومعاها الراجل العجوز والولد اللي كان خايف والأم بابنها وغيرهم. كل واحد من اللي ساعدهم رجعوا له، والقلب اللي لمسه رجع ينادي عليه. البنت قالت له: انت ساعدتنا دلوقتي، دورنا نساعدك. كل واحد مد ايده، كل واحد عنده نقطة نور جواه. لمعة كان ساعدهم، هم ساعدوه، ولما قربوا كلهم من بعض النور اتجمع ورجعوا يغطوا جسم لمعة ويبقى نوره تاني. لكن المرة دي نوره كان أقوى من السما نفسها. لمعة وقف بصلهم، ودي كانت أول مرة يشوف نور البشر، نور الرحمة والتسامح والحب. قال: النور الحقيقي مش نور النجوم، ده نور القلوب. وكل نور من رجليه، وطلع نور من رجليه ورجع جسمه لنجم صغير، وطلع لأعلى أعلى حد ما وصل للسما، والنجوم كلها استقبلته بفرحة. قالت له النجمة الكبيرة: اتعلمت؟ قال لها: لمعة اتعلمت ان البشر لما قلبهم ينور الارض كلها تبقى سما. وهنا بقى
جده خلص كلامه وبص لتوتة اللي كانت مستغرقة في القصة، عينيها بتلمع زي النجم لمعة. قالت له يعني يا جدو كل مرة سامح أو أساعد أو أقول كلمة طيبة أنا كده بنور؟ جدو مسك إيديها وقال لها بابتسامة كبيرة بالظبط يا توتة، ولما تحسي إن الدنيا ضلمة حواليكي افتحي نور الدنيا اللي جواكي. توتة بصت للسما وقالت يا نجم لمعة لو شايفني أنا كمان هحاول أخلي قلبي يلمع. وابتسمت والليل كله كان نور حواليها.